أنا بحب العصير. تكرم عينك. ها تفضل. شكرا شربل، عطول بتفكر فيي. اهلا وسهلا، صحتين.